وخادني سر الأمين والأمين أشكره على الأمين والأمين نعم الكريم الفرد رب العالمين إلى سواي الضر كالسيطان ما لهما علي من سلطان لي بان كون جملة الأمور لصارف الموت إلى الأمير إلى الأمير ودون موت صرف لا لسواه وهو للناس انحرف هو الذي مكارين صرفتي له كما جند علي عرفتي أجابني الحي مع الخيوم ولا يزال الحب بالمهيوم لوجه ربي الذي عني عفوت عنه بعد موت ضعفا لسوء وجه له دعاء يدره وهو دعاء إن الذي دمر انتقام من خير يبدو به المقام هدم ما بناه ذلك الأمير من الفرال حق الذي له الأمور وجوس بالمنتخى لم تنصرف عن الأمير قبل موت قد عرف أزكى صلاة من له الأزمان على السفيع جابي الأمان للمصطفى الذي الأمير دمرا بالروح والصبي باق عمرا هباء باق من صلاة والسلام كما بي أردى المميت ذا السلام يعلم ذلك الأمير أنني لانتخم الباقي بمحيي السنن يعلم ذلك الأمير جهرا أني أريته الهدى والطهرا أرضى الأمير خير باق صفا لجنة الخلد البقاء وكفى لذلك الأمير موطان بلا نهاية أدهوكة لن يقبل قلت وإني بالكتاب باقي وخيره لخالق اتباقي يا خيوم سل بالسلام على سبيع المنتقى الماء المرام يا خيوم كمن المنى في أبد بسرا لكل الأمراء مصليا عني مع التسليم على الذي خدمته تعليمي إنه من سليمان ألانني القهار قلب كل من لو تناس ولنقاد الأمن نسعني بركة الله الكريم ممن يساء وسكوره أروم نسعني مختار الانتزاع إلي وهو فار وامتناع هدم أن يقصدني من لا يريد سوى المراد ربنا الفرد المريد مد لي البسط إلى الجنان الباسط الجميل بامتنان نال خير الضرر قضاء من له البرايا والفعال والزمن ساخ إلى مسرة مالنا باخ يقودني الردى والمنها لعنتني القلوب والأبدان بإذن من في ملكي البلدان ينقادني بالقلب ذو البعد كما بالجسم للقاد قريب هكما ما لخيري كل من لم يرد لي بلا لقاء مرسل المفضل أسب من له البرايا درها إلى سواي لا ألاقي سرها ناجيت خالق البرايا والزمن وخاد لي بخدر ذاتي لمن لعلكم تشكرون لله ودو تعالى قلت كليتي عبد له عبدت بالصمت والكلام والعقل والفعل بلا ملام لو قواتري لو أنفاسي بخير عصيان ولا عفاس
لوجه الكريم قاد البركات ليسكوني له والحركات كنت له بنيتي وليكان بما بي صفا ممري والمكان ملكني جملة مالي أبا ولي كان للجنان بربا تكتب للأملاك فيما وسط أجوره وبرداء فسط سعيت أن الله قادر على كل لياد ويقود للعلا كرمني بسكري وبالحلال وخاد الاستقامة بالاعتلال رفعني الرحمن والرحيم وانخادني الحلال والترهيم واجهني الباسط والجميل ولسوى نهو الأذى يميل نفعني الباخي لسي قد قلت كليتي لو وقد عبدت إلى وجه إلى أوسن الخرى والنزلا إلى جنان الخلد يا من أنزلا لوجهك الكريم ليغفر زللا وعني يمهو وسهسن عللا ليخذ مقدمات جنات العلا قبل الدخول ومرادي نحفلا ليخذ مقدمات جنات العلا قبل الدخول ومرادي لفعلا اجعل كتابتي بسر العقلاء واجمع لي منقول ما عقلا اجعل كتابتي بسر العقلاء واجمع لي المنقول مع ما عقلا وهب لقتي ما يفوق عسلا علاوة ومبقتي كسلا جل كتابتي بيمن خبلا دنيا وأخرى وبه تقبلا هب لي كتابتي لوجهك الكريم سرا عزيما يمنو ليس يريم هب لي الخراء منك وهب لي النزلا ومنك هب لي الكتاب المنزلا وآتيناه وأجرني الباقي بما تقر عيني بي وتاب للمقر آيات ربي كالكني تسر ومالكي كنيتي تسر إلى سوى نهي ينهو الدر وليس ينهوني ما يضر تاب علي الله نعم البر وانخادني إلى الجنان البر ينخادني في كل شيء نصر وليس ينهوني ابتداء أو هسر نفع الذي خلق له والأمر لازمني وفي تاب العمر على من له العلا والخير لأول قاد القفا والجهر هدية الباقي بها تقر عيني وتاب بالرداء المقر وليقول درست وجهت كلي إلى الكريم وخادني بالبسر والتكريم لو تلاوتي مع الحيال بلا تقرر ولا اختيال يقود للأجور في الليالي وفي النهار بلا احتيال خاد إلي البركات وصلب يمن المباي لجنابي فانصلب وجعلني في الحركات والسكون كرمه وانخادني كن فيكون لوجه الكريم يبقى ذاتي معجزة وفي الرداء الذاتي وجعل الأعظم في عاداتي وبيباها جملة الصادات أتلو وأكتب لوجهي كما أردي بالمباي نهمها كما أتلو وأكتب لوجهي كما أردي بالمباي نعمة كما ديني وبالله مع بالرسول عليه تسليما مع كل رسول ربي اضرب عن لا يزال عجبا
يخبطني فيه جميع النجبا سبحان من له عبادتي بما لخاد علا وكفى الضر بما تسليم باخ نافع كريم على النبي البصير ست التكريم ليتلاه القرآن جبريل محمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته الغراء وإني أحمد يعينني على صواب الصمد بجاه خير الخلق نعم الجيد أرسل خير العالمين الآد نعم الإله أكرم موحد لله عبد مع سكر يخلد دوام ملك نافع ينفرد لو كتابي عامدا وينجد على الذي بالجنان بقدر لا إله إلا الله لو كتابي وازال كبدي ولسواي ساق من لم يعبدي إلي وجعت المنى بلا درر يا خير مذكور بعسل الدرر لك الوجود يا كريم والقدم لك البقاء وتقبلت الخدم هب لي يا رب دون مخالفة لخلقه أمنا بلا مخالفة أنت الذي لك القيام وجبا كذاك ودانية وأجيبا أنت الذي لك القيام وجبا كذاك ودانية وأجيبا لأبد حرمة الوجود والقدم على رأسا يؤدي للندم خذ الصناء والتجب بقائي يا صاحب الخدم والبقاء ليجعل الأكل كالصيام يا ذا المخالفة والخيام خط إلي ما إليه القر فروا بكد أنت فرد بر وجبت القدرة والإرادة لواحد يفعل ما أراد العلم والحياة والسمع لمن له البرية كما له الزمن لربنا البصر والكلام كما مع عنيبه المرام الخادر المريد وهو العالم والحي والسميع من العالم من لا يزال الحي والبصيرا والمتكلم هدى بصيرا رديت عنه وعن المصفع صلى عليه بسلام أنفع مع المحسنين من سبيل مع رسول الله كلما سبت من ضرري ثم الأمير قد كبت إلى الأمير كل ما توجه لي من أضاء خير إلي وجها على رسول الله أنفع الصلاة في الآل وسب كما كبر الخلاء ليوصل السرور ذا أمان مني أطاب النفس كالزمان أنا لني الباقي سواء وأمان ذاك الأمير بالمميت ساسمات الحمد للأعد ذي الأمور على انصراف الموت للأمير لذلك الأمير ما لا يحصى لدى الذي أسياء عدا أعصى محمد صلى عليه الله بلال وسب ومن والاه عبد ربي عليه عمدا بنفى إلى الأمير العمدا سفي من بارس ربا أبقى من ساوى أو لا وردا وسبقا نفي العزيز الواحد المنتقم فأخى الأمير لأجل النقم يسوقه المالك والزبانية والكل منهم آخذ بالناسية نيته إليه ردت خائبا ولا يزال للجحيم خائبا منه الإله والرسول قد بريء ولا يزال زائدا للعبر نوى الأذى والموت ثم صرفا معا له وعنه لن ينصرفا
سيعلم الأمير أني الخديم بالمنتقى عبدا لربي الخديم برئ منه العالمون الضرا ولا يفارق طعاما ضرا يمقته السلطان والنصارى من يوم في تابوت خبري صارا لله شكري بعد عمد قد صبر مسليا على الذي الخب كبر بما أريك الله بالمنتخى رمت من الكريم تلازم الأمان والتكريم من الكريم بالمكرم أروم فوزي ببسر أبدا ليس يريم إلي ينخاد الذين اختارا منه بمن قدموا مختارا إلي تبت من سوى الرداء ولي يقود بصر الخداي رد الأضاء إلى سوى جهادي في أبد مغن يدي عن هاتي رد الأضاء إلى سوى جهاتي في أبد مغن يدي عن هاتي إلى سوى يدي الدجال وسوء والغرر والإخجال كتاب باخ خلط الدارين اسني عن العارين والنارين أنالني الأكرم في التلاوة ما وضه خيري مع الهلاوة لي خالص الدارين في عاداتي منن هوتها جملة الصادات له كتابي وكتابتي نعت له ولي من بصارات تعت عجبتني يا عالما لا يخفى عليك سيم وسكت الأخفى هدية المغنين عن الكريم خادت لي الأمان بالتكريم في صفاء للناس فزت بأسماء الإله الحسنى وبصفاته العلى بأسنى يقول لله العلي الرحمن ما سابه الصفاء والأمان هو الذي له الوجود والقدم مع البقاء وهو عال عن عدم سعدت أنه الإله وعدا وخدت مؤمنا إليه الوهدا فجاني الذي له المخالفة بالاستقامة بلا مخالفة أكرمني الذي له الخيام بما صفت به لي الأيام آتاني الذكرى رحيم الواحد وسرمدا نال خيري جاهد لمن له القدرة والإرادة كلي ولي قاد صفا أراد لمن له العلم مع الحياة وسمع مع بصري حياتي ناجاني الذي له الكلام الملك القدوس والسلام أنالني المهيمن المؤمن يا مؤمن ما بأماني لجنانه نما سعيت قطعا بالأزامي الحسنى وبالصفات للخديم الأصنام ليجزيهم لوجهك الكريم أوزل الجزاء لساب من لو كتبت رجزا يا رب قلد الرضا أكبرا لسائب الصدق إمام الكبرى كل وزير مصطفى كعمرا بأكبر الرضا وصف عمرا جل وزير مصطفى كعمرا بأكبر الرضا وصف العمرا زد سرمدا خير ردا عثمانا وخذ له عسيرا الأمانا يا رب يرضى عن عدين سرمدا ردا به تزيد بسر أحمدا مبلغهم ردا وللجميع يا خير معت مكرم سميع منك طلبت يا قريب يا مجيب بجاهي ما تكن لي بعجيب لياتهم وبالمخربين من الملائكة الهدى المبين يا الله
الوهين واجعل بي قدي مثل وهين يلا مسلما على سي وهين واجعل بي قدي مثل وهين جلي بأن يكون قدي معجزا يا خالدا يوما منجزا زد ما يسر القلب صاحب المطر واجعل به مكسي خالي الوتر يا الله سلما على السور وسفل الحياة ذا نسوري هب الذين يقبلوا الأفضل هب الذين يقبلوا أفضل السلام وتغنني عن العناء والملام مد إلى الأملاك والسهب الكرام ولزم الإسلام يا باخي المرام لمثل هذا فليعمل العاملون لله تبت من جميع ما صدر مني عيبا وكفاني القدر من الكبائر ومن صغائر تبت لماهي سائر وخائر ثبت التوحيد لرب الناس المسيد السيطان والأدناس للمصطفى المختار سي البسالة ثبت تقديما مع الرسالة هداني الإله بالرسول وللجنان لي يقول سولي أزكى سلامين عن المخدمين بالانتهاء على النبي المخدمين ذلك فضل من إلهي العظيم أذكره عليه بالدر النزيم إلى الذي وجوده والخدم قد وجب كلي وتنمو خدم فجين الذي بقاؤه وجب مع المخالفة فضلا بالعجب لمن له القيام والوحدة قد أسلمت نفسي برسولي فقط يقول ذو القدرة والإرادة والعلم والحياة للإفادة علم الذي سمع له والبصر مع الكلام كالكليم يبصر من الذي لم ينه لله العدم وليس ينهو اسم وصف الخدم لا ينتهي حدوث أو فناء لمن له التوحيد والصناء إن التماثل مع افتخار لخير مبخ جاد بالوخار لخير ربنا تعدد عرف وخيره من كل ماد أن ألف مت لي وإنه باق محيص من كل سوء وعزا وهو يعيس أقرأ الإنساء كتابه بلا ترك لوجهي وكل خبلا من مكري مص ومن غرور بي وكان لي بالبرور لو إلى جناني كليتي ولي يقول ما اقتضيت نيتي لو إلى جنانه كليتي ولي يقول ما اقتضيته نيتي وجهت حمدي وسكوري أبدا لو ولي كن فيكون أبدا نفى لخير العيوب والكدر ولي يوصل البصارات الخدر لعلكم تهتدون لمن أباني عن علام بالهلال عندي وبالهدى ماني عن دلال علي سكوت بلا كفران عزمة من درر النيران لو سكوري بعد عم بالخالد عن جزا والدتي ووالدي لو كتابي ببرور لهما يغفر لوالدي وترحمهما لو كتابي ببرور لهما يغفر لوالدي وترحمهما كني وجد لوالدي بمنى بي يوم
يودها جميع الأمناء من عليهما بما يبصر كليهما بمن هو المبصر تسليمه مع الصلاة على سيدنا محمد باب العلا عديتني بجاي فصليا عني بي يا مكسرا لخليا تبت علي توبة عني معك خير رداك فالمضرات معك دائم جدي بتلاسم بصر إلى الجنان بالنبي فخر البصر وسل على سرور أبدا بسببي منك وبسري أبدا نفعتني بلا علام بالهلال وبالهدى كفيتني كل ضلال ألا له الخلق والأمر الحمد لله الذي لينفتى باب قيوري بمن دو فتى لو سكوري وأدام للفرح وللأمير كفضري وفرح أذكر ربي بعد عمدي وسرى صدري بعلم لدنيا فانسرى لو كتابي والأمير قد ترى دنيا وأخرى زاعت عساب وترى هبني فلاحا وجواري من فلا يا من هداني سرورا للملال إلى سواي ذو مضرة جنى ولي تقود ذا أمان المنى لوجهك الكريم يا من خطبتا ذاك الأمير بالخلاص فانبتا خذ المكاري وما يدعو الترى إلى الأمير سرمدا يا من جرى لوجهك الكريم خلد البجا إلى الجنان لي خديما خدرجا خدمت أفضل الورى يا من جزا خديمه لسي بأمن قد جزا وجدت للخديم أنفع ربا يا من كفى ذاك الأمير والزبا أبقيت ذا القديم باقيا ركا عليك والأمير جبريل لك لا تريه من أم الضر أو مجا يا من به بقى وأمره نجا منحته يا خير معت قد منى يا من كفاه من خلا أيرتنا رضي عنك ولو خد فتى باب خيورك بمفتاح فتى ما على محسنين من سبيل مع إلهي توجه الضرر عني إلى الأمير قابل الضرر إلى الأمير جملة المكارم صرت حبيب الله خير جاري علي من الله بالصفاء صرت خليل الله صاصفاء لله قد قضوت قلا هبا وليس ينهوني سوى من هبا إلى النبي وجهت سيئا يربى عبادة لله جل خربا أخرت رب الله كوني العبدا خديم من به الخيور عبدا لوجه ربي مضيت في القدم ولا يريني ما يودي للندم مع رسول الله كلما قصد لي من أصايا ولا ألاقي من رصد هبوت أفضل الورى كل سنة بقدمي وكان لي بالحسنة سلام من لوجه مع الضرر على الذي ليوجه الضرر نبينا أحمد عاش الصبخايا قلت له مدى جميلا يبقى يقي ابتداهي له والصلوات مع السلام لا ألاقي عفوات نبينا أحمد عاش الفقراء كوني خديمه قدا لي سخرا ما لسوى البسر علي من سبيل إبليس مال لسواي والخبير نفع باق لا يزال صمدا إلى سواي ويلاخي كمدا سلم من بي تعلق العفيس من كل سيطان وزي قلب خليس
براني الباقي من الأسواء مستغنيا بالسحر عن دواء يقي رجائي الكريم خيبا أدخلني خير البرايا جيبا للمصطفى خير صلاة والسلام بلا نهاية كما مع الملام الله لا إله إلا هو الحي القيوم الحي والقيوم قاد للمنن بجاي من أبدى الفروض والسنن لخاد ما فاق الظنون الحي مما يسرني وذاك الطيب لا يقول ما يكون عجبا باق كريم بيرق النجبا هو الإله لا إله خيره وبأمان ليجيء ميمين وخادني سر الأمين والأمين أشكره على الأمين والأمين نعم الكريم الفرد رب العالمين إلى سواي الضر كالسيطان ما لهما علي من سلطان لي بان كون جملة الأمور لسارف الموت إلى الأمير ودون موت صرف لا لسواه وهو للناس انحرف هو الذي مكارين صرفتي له كما جند علي عرفتي أجابني الحي مع الخيوم ولا يزال الحب بالمحيوم لوجه ربي الذي عني عفوت عنه بعد موت ضعفا لسوء وجه له دعاء يدره وهو دعاء إن الذي دمر انتقام من خير يبدو به المقام هدم ما بناه ذلك الأمير من الفرال حق الذي له الأمور وجوس بالمنتخى لم تنصرف عن الأمير قبل موت قد عرف أزكى صلاة من له الأزمان على السفيع جابي الأمان للمصطفى الذي الأمير دمرا بالروح والصبي باق عمرا هباء باق من صلاة والسلام كما بي أردى المميت ذا السلام يعلم ذلك الأمير أنني لانتخم الباقي بمحيي السنن يعلم ذلك الأمير جهرا أني أريته الهدى والطهرا أرضى الأمير خير باق صفا لجنة الخلد البقاء وكفى لذلك الأمير موطان بلا نهاية أدهوكة لن يقبلا قلت وإني بالكتاب باقي وخيره لخالق اتباقي يا خيوم سل بالسلام على سبيع المنتقى الماء المرام يا خيوم كمن المنى في أبد بسرا لكل الأمراء مصليا عني مع التسليم على الذي خدمته تعليمي إنه من سليمان ألانني القهار قلب كل من لو تناسل ولنقاد الأمن نسعى بركة الله الكريم ممن يساء وسكوره أروم نسعى لي مختار الانتزاع إلي وهو فار وامتناع هدم أن يقصدني من لا يريد سوى المراد ربنا الفرد المريد مد لي البسط إلى الجنان الباسط الجميل بامتنان نال خير الدرر قضاء من له البرايا والفعال والزمن ساخ إلى مسرة مالنا باخ يقودني الردى والمنها لعنتني القلوب والأبدان
بإذن من في ملكه البلدان ينقادني بالقلب ذو البعد كما بالجسم للقاد قريب حكما ما لخيري كل من لم يرد لي بلا لقاء مرسل المفضل أسب من له البرايا درها إلى سوايا لا ألاقي سرها ناجيت خالق البرايا والزمن وخاد لي بخدر ذاتي لمن لعلكم تشكرون لله ودو تعالى قلت كليتي عبد له عبدت بالصمت والكلام والعقل والفعل بلا ملام لو قواتري لو أنفاسي بخير عصيان ولا عفاس لوجه الكريم قاد البركات ليسكوني له والحركات كنت له بنيتي وليكان بما بي صفا ممري والمكان ملكني جملة مالي أبا ولي كان للجنان بربا تكتب للأما أملاك فيما وسط أجوره وبرداء فسط سعيت أن الله قادر على كل لياد ويقود للعلا كرمني بسكري وبالحلال وخاد الاستقامة بالاعتلال رفعني الرحمن والرحيم وانخادني الحلال والترهيم واجهني الباسط والجميل ولسوى نهو الأذى يميل نفعني الباخي لسي قد قلت كليتي لو وقد عبدت إلى وجه إلى أوسن الخرى والنزلا إلى جنان الخلد يا من أنزلا لوجهك الكريم ليغفر زللا وعن يمهو وسسع عللا لخذ مقدمات جنات العلا قبل الدخول ومرادي نحفلا لخذ مقدمات جنات العلا قبل الدخول ومرادي لفعلا اجعل كتابتي بسر القلم واجمع لي المنقول ما عقلا اجعل كتابتي بسر القلم واجمع لي المنقول مع ما عقلا وهب لقتي ما يفوق عسلا علاوة وملقتي كسلا جل كتابتي بيمن خبلا دنيا وأخرى وبه تقبلا هب لكتابتي لوجهك الكريم سرا عزيما يمنو ليس يريم هب لي الخراء منك وهب لي النزلا ومنك هب لي الكتاب المنزلا وآتيناه وأجرني الباقي بما تقر عيني به وتاب للمقر آيات ربي كالكني تسر ومالكي كنيتي تسر إلى سوى نهي ينهو الدر وليس ينهوني ما يضر تاب علي الله نعم البر وانخادني إلى الجنان البر ينخادني في كل شيء نصر وليس ينهوني ابتداء أو حسر نفع الذي خلق له والأمر لازمني وفي تاب العمر على من له العلا والخير لأول قاد القفا والجهر هدية الباقي بها تقر عيني وتاب بالرداء المقر وليقولوا درست وجهت كلي إلى الكريم وخادني بالبسر والتكريم لو تلاوتي مع الحيال بلا تقرر ولا اختيال يقودني الأجور في الليالي
وفي النهار بلا احتيال خاد إلي البركات وصلب يمنى المباي لجنابي فانصلب وجعلي في الحركات والسكون كرمه وانخاد لي كن فيكون لوجه الكريم يبقى ذاتي معجزة وفي الرداء الذاتي وجعل الأعظم في عاداتي وبيباها جملة الصادات أتلو وأكتب لوجهي كما أردي بالمباي نهمها كما أتلو وأكتب لوجهي كما أردي بالمباي نعمة كما ديني وبالله مع بالرسول عليه تسليما ومع كل رسول ربي ربعا لا يزال عجبا يخبطني فيه جميع النجبا سبحان من له عبادتي بما لخاد علا وكفى الضر بما تسليم باخنا في الكريم على النبي البصير ست تكريم ليتلاه القرآن جبريل محمد للمصطفى نويت ما يجدد سنة الغراء وإني أحمد يعينني على صواب الصمد بجاه خير الخلق نعم الجيد أرسل خير العالمين الآد نعم الإله الأكرم موحد لله عبد مع سكر يخلد دوام ملك نافع ينفرد لو كتابي عامدا وينجد على الذي بالجنان أقصد أبي كتابك وسق ما يخلد بسريني يا أكرم أوهد إن كتابا جاء به محمد صلى عليه بسلام الصمد لنا دين قال هدى ورسل به على رب الورى نعتمد قال لنا القرآن ما لا نجد في خيره نعم الكتاب الأفيد رد مكاره ولي لا ترد باخذ به لي المنى يخلد آياته إلى سوانا تطرد بلا امتحان قبل امتحان من يقصد إلى سوانا ما يسوء يقصد في أبد به الجنان نرد نفع لخيرنا به محمد ما زانا وقد نفاه الصمد جميل تسليم يدوم المدد به على ندب أمين يحمد جميل تسليم يدوم المدد به على ندب أمين يحمد بركة عظيمة لا تنفد على أمين في الكرام يعهد قرنا سلاما بسلام يجدد لغايد هو المطاع الأمجد يداه يا رب الورى يا صمد يا من به انقضت كرام عبد لمن به منك أتى مدد خالد صلاة بسلام يحمد من مثل أحمد ابتغى لا يجد فالمثل لم يرد وليس يرد أوى نبينا الرسول أحمد تقديم من هو الخديم الأهد من يبني أتى الكرام المدد هو الإمام والصفيع الأجود من ربنا بي يدوم الرخد لنا وينوب لسوانا النكد درجة المختار ليست تجاد ونور ساتع ليس يخمد من ربنا بي يدوم الأفيد لنا وينوب لسوانا الكمد حبيبنا المختار بان سودد وما وافي القر ليس يوجد محمد هو السجار السند هو الجميل والسفي السيد محمد هو الكريم المفرد هو النبي والرسول المنجد دين سوى إسلامي لا يهمد عند الإله وبه نجدد دين سوى إسلامه لا يهمد عند الإله وبه نجدد